السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم اخواني؟ ان شاء الله تكونون بخير. جمعة مباركة عليكم ان شاء الله. اليوم حبيت اصور لكم سوق البصرة للحيوانات والطيور. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة ان شاء الله. ليش الزوج هذا؟ شو نوعيته هذا؟ لوت. صفر. اي لوت. لوت صفر. الزوج بيش؟ تك الزوج ب50. على 5. لوت صفر التك على 25,000. السلام عليكم. هاي شنو نوعهن كوي؟ عندنا السلكيات. سلكيات. شلون سعرها؟ هذا كويتي. السلكيات على 65. الزوج على 65. السلكيات البيض. السلكيات البيض على 65 وذني وهذا على 30. على 30. هذا الحبحاب الكويتي على 20. الله يرزقك. على 20. حبيبي مشكور. السلام عليكم. شلونك حجي؟ هاي شلون اسعارهن الغندور؟ الزوج ب60. غندور الزوج ب60,000. انا ادور عليك موجود. السلام عليكم. هاي شلون اسعارهن طيور الحب؟ شنو نوعين؟ نوعيتين؟ هذا الزوج 35 مو؟ هذا الجو ب 15. اها يعني هذا الفوق الزوج ب 35 وهذا الجوا سعر الزوج 15,000. ليش الزوج هذا الكتاكيت 10 بليف؟ المعمل مو؟ هذا ربع عندي. كتاكيت مال معمل 10,000 دينار. حياك الله. شنو نوع هذا الحمام؟ ايراني. بيش الزوج هذا؟ ايراني 15,000 سعر الزوج.
حمام زاجل نوع هومر، سعر الزوج 40,000. سعر الزوج 40,000. ببغاء الروزيلا هذول ايش قد سعرهن؟ 350. سعر الزوج 350 ببغاء الروزيلا. ليش قصتني؟ هاي شفت فكرة؟ هاي صفحة لمن؟ روح لي. عارفين لو تقاسمنا بعد روح علينا بدنا نبلع. هاي صفحة لي هي صفحة لا غلط هاي لا أنا متفقين هذا الباب هاي صفحة. ليش هذا؟ يجي قال لي مالك شو الفقرة طلع هذا القط شنو نوعه؟ شيرازي. قد سعره هذا؟ شيرازي، قط شيرازي سعره 75,000 دينار عراقي. قطة أنثى شيرازي سعرها 100,000 دينار. بيش الوحدة هاي القطط؟ 75 حبيبي. نوع شيرازي مو؟ اي شيرازي. سعر القطة 75,000. ما شاء الله. هاي هم شيرازي هذا؟ هاي لا ضربها لا. ايش قد سعرها هاي؟ 125,000. عاد. هذا شنو نوعه اخوي؟ غيره فرنسي. شنو نوعه؟ غيره فرنسي. ايش قد سعره؟ هاي 120. 120,000 دينار. سيارة فرنسي. شلون اسعارهم ذني؟ هذا بيش؟ شنو نوعها؟ وهذا بيش؟ الابيض شنو نوعه؟ هم فرنسي؟ سعره 200,000 هذا الفرنسي. وهذا ايش قد سعره اخوي؟ هذا 200. الابيض ب 200 وهذا هم 200. تعال لوسي. تعال. يا بتفرغوا شويه واحد عن واحد يتبعد.
المن لك الي شنو نوع هذا؟ هاسكي هاسكي قد سعره؟ 100 ها 100,000 إيه، 100. كلب هاسكي سعره 100,000 دينار. ايش قد سعره هذا؟ هذا سعره 250. 250,000 دينار. سعره 250,000. السلام عليكم. شلون اسعار هذول الكوكتيلات حجي؟ هذا شنو نوعيته حجي؟ شنو نوعيته هذا؟ بش مصري؟ شلون سعره هذا؟ 35؟ ايش قد وياها افراخ؟ هي وافراخها 7 35. 35 مو؟ جواها 7 افراخ 35,000. ليش الدجاج؟ على 10. مباشر؟ لا لا مو مبشر بس نشره بالقناه. هذا 8 كيلو. انا قبل الشيء اول ما اجي 8 بقى. قال ليش نايت الدجاج فين هذا الحلو؟ ليش الدجاج؟ بس ديش واحد. هذا كله دجاج ما ادري ما حاسب. على 10. حجي هذا شنو نوعهن؟ براهما؟ شلون اسعارهن؟ على 75 واحد. هذا دجاج نوع براهما سعر التك 75,000. جواكم الله. شوف شباب لا لا يوتيوب. هاي شلون اسعارهن هذه القطعه؟ هذه القطعه سعر الزوج 10,000 دينار. هذا قبش شمالي. قبج شمالي. بيش الزوج هذا قبج؟ سعر الزوج 40,000. يمشي تتحرك ما خليك قاعد روح امشي انا ما ادري امشي ثواني يا فاطمه يلا امشي بعد لا بد لك فرق بارك بس تفرق والله
ليش خلاص؟ اخوي الله يساعدك. الله يساعدك. هذا شنو نوع الدجاج؟ بلانكل انجليزي. بلانكل. برانكل انجليزي هذا. انجليزي، برانكل انجليزي. شلون سعره هذا؟ سعره 150. زوج؟ لا 4. آه. سيت هذا. هذا السيت 150. انجليزي، سعرهن كلهن 150 ألف. 150. قد سعر الزوج هذا طيور الحب؟ سعر الزوج 20,000. تسجيل. شلون اسعارهن هذه الحمام؟ الزوج 25 بطاريق وعرايس، الزوج 25,000 وبهن مجال. السلام عليكم. شنو نوع عندنا الدجاج؟ بلاك مورتن هذا يسمونه. ها؟ بلاك مورتن. بلاك مورتن؟ ايه. شلون اسعارهن عندنا؟ هذا الصغار احنا ب 80. الزوج؟ زوج وديك. يعني دجاجتين وديك سعرهم 80. بعدهن صغار يعني ذني؟ ما شاء الله. هذا حمام يا كريم مو كريمي او يا كريم. شلون اسعارهن ذني الحمامات؟ الزوج ب 25 25 او ب 20 مو؟ ما شاء الله. عليك على سؤالك ما تشتري كبير. تعلمت. اجي قواك الله. شلونه؟ شلون سعره؟ شلون سعرها؟ 70؟ يعني الزوج سعره 70؟ الزوج شي نوعه؟ وهذا هاجرمو مو؟ سعر الزوج 70,000. طائر الحب هاجرمو. كوكتيل ببغاء الكوكتيل. شلون سعرهن حجي ذني؟ شلون سعرهن؟ هذا 75. سعر الزوج 75,000. اليفات سعر الزوج 75,000. هذا اللي لك حجي؟ هذا صاحب الناس يجي يرادهم 100 هذا. اسباني هذا مو؟ دجاج اسباني سعرهن 100,000 دينار. يعني 100,000 وبهن مجال 80 او 90 بهن مجال يعني.
دجاج اسباني.